السلام عليكم خوتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبة للناس اللي كيسولوني بزاف على الكرا، اليوم كاينه هاد appartement يعني اللي مازال جديدة ومازال دابا خاوية حاليا. اللي بغاها يتواصل معنا على الرقم اللي على الشاشه. بالنسبة لهاد appartement كتواجد في مدينة طنجه، مو غير كبيره، جات فوق المقاطعة شويه، راه معروفه. جات قدام الطبيب ديال الحومه، يعني السبيطار ديال الحومه. بالنسبة لهاد السكنة هادي قريبا كلشي، يعني كاينه حداها السوق، كاينه حداها pharmacie، الطبيب، مدارس، مهم قريبا كلشي. بالنسبة للمتر فيها 100 متر مربع، جات في الطبقة الرابعه، يعني quatrième، مشمشه مهويه صراحة الله، يعني شي appartement زوينة بزاف، كوزينه كما كتشوفوا كبيرة. اللي بغاها مرحبا الف مرحبا. خليكم حتى اخر فيديو.